يا ماما والنبي يا ماما ما تسيبينيش ابدا يا ماما ما تجيش في وسطين بقى يلا هاتيني امشي من هنا انا ما بحبكش عشان انت ولا انا بحبك اصلا بحب امك بس يا بنت انت يا ماما انت بقاش معاكي والنبي مش معاكي هو انا هتجوز امك ولا هتجوزك يا ناصح يا ماما انت ماليش غيرك يا ماما والنبي بقول لك ايه بقول لك ايه انت من النهارده ما عادش ليك ام بقى يا ماما انت انا عايزه اعيش حياتي بقى يا بنتي اتجوزتي حرام عليك يا ماما صعبه تجيش امي يا بنتي بقت مراتي انا انت فاهمه فما عادش ليكي علاقه بامك تاني شوفي بقى ايه مصيبه تقعدي فيها مش ناقصه اعرف فيا يلا يا ماما حرام عليك ينفع اخدها معايا بلا ما تاخد ايه كمان يلا هديك يا ماما يا ماما ترميني في الشارع ليه يا ماما عملت لك ايه يا ماما ما تسيبينيش يا ماما والنبي يا ماما ناخد ايه يا بنتي وانا هقدر عليك عشان اقدر عليها وحياه ابوك يلا هديه وانت يا بنتي شوفي لك اي مصيبه اقعدي فيها ما تتكلمش معايا بكره وانت ما تتكلميش معاها ده مراتي انا خلاص طب يلا يا ماما يلا يا ست مش هقدر ازعق حرام عليك يما يلا طب انا اعمل ايه دلوقتي فينك يا خالتي ايه ده يا حبيبتي انت على كده ليه؟ انا تعم مستنية خالته مش راضية تفتح لي هي قالت لك اقعدي هنا ولا انت اللي قاعدة كده بمزاجك؟ لا انا قاعدة هنا مستنياها بس الباب مقفول الظاهر مفيش حد جوه طب خدي كل ده؟ لا انا مش بشحت انا مش شحاتة انا مستنية خالته هي ماما راحت فين؟ انا ماما سابتني واتجوزت وسابتني لوحدي في الشارع سابتك لوحدك في الشارع ازاي؟ طب خدي بس كل شكرا شكرا سابتك لوحدك راحت فين؟ راحت اتجوزت وسابتني لا ورميتك في الشارع كده؟ أما أنت وأنت قاعدة هنا خالتك قالت لك هتيجي ولا خالتك بتروح عليك أصلا؟ أنا معرفش أنا مشفتهاش بقالي كتير بس أنا مستنياها طب بصي لو قست حاجة أنت عارفة البيت بتاعي هتيجي تخبطي عليه تمام؟ عايزة حاجة؟ لا شكرا هات حتة بقى إيه في إيه يعني؟ تاخدك معاها فين يا حبيبتي؟ بس مامتك فين؟ ماما سابتني واتجوزت نعم ازاي تعمل كده؟ وايه العيلة الزفت دي؟ وايه اللي مامتك اتجوزت؟ وايه ده؟ انا عارفه ما تعملش زي جوز ماما والنبي هو جوز ماما عمل ايه يعني؟ سابني في الشارع وضربني ضربك؟ طب وانت بقى تيجي تباتي معانا وكده؟ معرفش انسي اللي في دماغك ده انسيه دي تروح لامها يا ماما هو ايه اللي تروح لامها يا عادل بقولك بنت اختي بنت اختك يعني واحنا لما احنا هنرميها مين بقى اللي هيشيلها؟ دي بنت مش ولد اذا كانوا امها رميتها وفي ايه ماما ما عندهاش دم وهيجي اللي هيرميها يعني جوزها ده انت فاكر ان هو هيسيبها عشان خاطر ياخدني معاه بقول لك ايه انا هروح اجيب سجاير واجي اجي ما الاقيهاش في البيت عادي عادي هو ده ترضي حد يعمل شغلك كده ابني انا لسه يا ماما احنا لسه ما لا من حامل يا عادي حامل من امتى ده طب ومخبيه عليا ليه انا كنت عامله لك مفاجاه لما انزل عشان افاجئ هدير كمان الزفته اللي راحت اتجوزت والنبي يا خالتي انا خايفه مخافيش يا ايه انا مخافيش يا ايه طول ما انا معاكي افتحي افتحي يا زباله مخافيش يا ماما عروسه جديده هي ايوه هو ايه ده جنايني ازاي خبط بالطريقه دي هو ايه ده مين اللي بيخبط كده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده في ايه في ايه في ايه في ايه بس حبيبي انت عاوزه هو ايه ده في ايه يا الاء هو ينفع كده انا عروسه جديده برضو ما ينفعش اعمل لك ايه يعني اجي ابارك لك مبروك يا عريس الله يبارك فيكي بس ايه الطريقه اللي انتوا داخلين بيها وانت ايه جايبه ما تتكلمش معاها كده لو سمحت يعني ما تتكلمش معاها ده بيتي وانتوا بتخبطوا انا داخله بيتي المفروض استاذن وانا داخله بيتي يعني ولا ايه مش فاهم حاجه هدير يعني ايه ده هي ما قالتلكش ان ده بيتي وهيك حودك مع بنتك ده ترميها في الشارع ترمي بنتك عشان واحد لسه انا ما رميتهاش انا مش قلت لك روحي لابوكي وانت عارفه ان ابوها رميها اصلا يا هدي كل واحد بيفكر في نفسه ويسيب بنته هو انت مش قايله لي الفيلا دي بتاعتي بكره هينيكي هو انت بتتكلم في ايه احنا في ايه ولا ايه اتفضل يا احمد اقعد يا احمد سيبني بس الفيلا دي مش بتاعتنا يا بنتي بتاعت مين يا حبيبي وانت فاكر في دماغك ده انت هتنفذه ولا انا كنت مديها لها رقفه اه عشان ما تترميش في الشارع وفي الاخر رمت ايه يا بنتها يعني انت كل ده عاملاه لعبه عليا يعني ده بيتي ازاي انتوا تدخلوا بالطريقه ده بيتي انا هو انا المفروض استاذن اصلا وانا داخله بيتي مش فاهم حاجة يا هدير هو مش وقته مش وقته انت وحشتني قوي تعالي يا ايه انا بحبها برضو مامتي بعد خدك عليها ايه بتعمل ايه ايه روحي يا حبيبتي مع برضو انت يا بنتي ما عندكيش دم يا هدير بعد اذنك ما عندكيش دم
معاكي يا انا بحب. على فكره احنا ممكن نكروشكو دلوقتي انتوا الاثنين بره. يا عم تخلص انت فيلتي يا حبيبي. بقول لك ايه، اسكت انت خالص، مالكش دعوه. سيبني انا واختي. ازاي يعني؟ ما دي من فلوسي برضو. لا دي مش فلوسك. لا فلوسي انا ومراتي واحد، على الاقل ما مش بتجوز انا واسيب عيالي في الشارع. انت يا بنتي انت مش قلت لي عشان ربنا ما وعدكش ببنت؟ لا. قول كده. ايه حبيبتي؟ الحمد لله على فكره. ايه حامل؟ السفريه اللي احنا كنا فيها دي احنا كنا على امل، بس كنا فاكرين ربنا ودايما نقول يا رب، والحمد لله لسه مفاجئاني دلوقتي، مع ان كنت انا هبقى جاحد على بنتك برضه. يا بنتي مش دي فيلتنا. يا ابني وانت مش قادر تستوعب ليه الصدمه مأثره عليك للدرجه دي؟ ايه سيبوني في حالي، سيبوني في حالي، يلا اطلعوا بره، اطلعوا بره، انت هتخربوا عليا، يلا اطلعي بره يا الهي، اطلعوا بره، اطلعي بره يلا، وانت كمان اطلعي بره. ايوه صح. مش مني هدي، انا اللي ممكن اكرشكوا دلوقتي زي الكلاب بره. اطلعوا بره يلا، مش عايزه اشوف حد فيكم يلا. نروح البيت التاني واحنا نظبط احنا الدنيا. ايوه ايوه يلا يلا يابا بره. بره على فكره انا عايز اقول لك حاجه، هيرميكي هيرميكي زي الكلب، بس هو ده مش هيرميكي قريب. بره بره انت كمان. يلا يا عم عامة احنا ناخد حقنا كويس يا عم، بس يلا وانا كروشكو انتوا الاثنين بره. بره الناس دي اتهبلت ولا ايه؟ ده اتهبل وباي. بقول لك الفيلا بتاعتنا. اقعدي اقعدي يعني. هو انت كل اللي فارق معاك الفيلا؟ ايوه طبعا، دي اللي قاعدين فيها، دي اللي قاعدين فيها وبناكل وبنشرب فيها، ياخدوا فيلتي. هو انت متجوزني عشان الفيلا ولا متجوزني عشان بتحبني؟ اكيد يعني يا هدير متجوزك عشان بحبك يعني. ايوه بتجوزك عشان بحبك. بس طبعا الفيلا دي اهم حاجه. طب انا عايزه اقول لك حاجه، بما انك بتحبني ومتجوزني عشان بتحبني. طبعا يا قلبي قول. على فكره الفيلا دي بتاعه اختي. نعم يما، فيلتي اللي بتاعه اختي. الفيلا اللي انا قاعد فيها دي واللي انت بتقولي ده هتبقى باسمك وبتاع بتاعه اختك، يعني هم عندهم حق. يعني انا بعت بنت وبعت اختي. بنتك انا مال انا بالقرف اللي انت بتقوليه ده؟ بنتك عشانك. وانت تعمل كده وانت فاكر ايه؟ هو اللي فاكر؟ هو انت يا بنت مفكره انا اختي بتجوزك عشان خاطر عيونك؟ ما تغوري انت وبنتك، انا كان اهم حاجه عندي الفيلا عشان ابيعها. اظهر على حقيقتك. اظهر على حقيقتك. اظهر على حقيقتك يا حيوان. بقول لك ايه، انا فلوس الفيلا دي تجي لي لحد عندي يا احسن، قسما بالله العظيم. فيلا دي اللي هتيجي انت مجنون. ايوه الفيلا دي هتيجي عشان هي بتاعتي انا واختي على فكره. ماليش فيه بقى. وانا قلت كده عشان اشوف نتيجتك ايه. نتيجتي؟ هو انت يا بنت عايزاني اعمل لك لما ترمي بنتك في الشارع؟ ترمي بنتك في الشارع كده وتقعد تمشي؟ شوف اللي قلت لي. هقول لك، هو انت اي حاجه لو قلت لك اتفق معايا ان انت مطلقه او كلام الناس ولا اي حاجه، لكن انت طلعت ايه؟ انت ودغري كده، انا كنت بكلمك عشان خاطر فلوسي. فلوسي ايه يا حيوان؟ بره بره بره. وحياتك انا غلطانه اني بعت بنتي. امي يا هدير اللي هندمك عليه. بره بره، ده غلطي من الاول. بره، مش عايزه اشوف وشك تاني. بره بره، انا غلطانه بس كمان من حقي اتجوز. بس برضه ما كانش ينفع ابيع بنتي. انا قلت يمكن ابوها يبقى حنين عليه. ما انا اعمل ايه برضو، انا لسه صغيره. يا رب اعمل ايه؟ يا ترى اللي عملته ده صح ولا غلط؟ يا ترى يا رب بقى، يا رب انا تعبت تعبت بقى.